مش مهم نوع القلم اللي بتكتب فيه، المهم شو عم تكتب. ومو مهم نوع الكاميرا اللي بتتصور فيها، المهم الطريقة اللي بتتصور فيها. سلام حبايب، معاكم روبن شو. احتراف التصوير سؤال بيراود الكثير، وكل واحد منا فكر كيف ياخذ صور حلوة وصور احترافية. طبعا بيتطلب فن التصوير الفوتوغرافي بعض المواصفات كالحس والرؤية الصحيحة والإبداع وغيرها من الأمور، وأمور تقنية كاستخدام الكاميرا، وهاي عملت عليها فيديو ما تنسى تشوفوه، مهم جدا. ومن هلا توقف تاخذ صور عشوائية، بل خذ صور احترافية مع نصائح إبداعية. آلاف من المصورين أو الملايين، بس مو الكل ناجح أو متميز. بالطبع التمييز وابتكار أسلوب جديد هذا اللي بيميزهم. مشان تحصل على صور مميزة لابد أن تمتلك أسلوبك الخاص وتمتلك الجرأة والمغامرة في التصوير. مش مهم تفهم وتعرف كل شيء لتمتلك صور حلوة وأسلوبك الخاص. 1. لازم تؤمن بالشيء اللي أنت عم تعمله وبدك إيصال رسالة معينة عن طريق الصورة. 2. روح على مكان غير متوقع وصور هناك صور جديدة، بلكي تحصل على صور احترافية وصور غير متوقعة. 3. أنت فيك تقلد صور معينة عجبتك وتتعلم منها، وفيك تصور من كل انواع التصوير صورة معينة. وبس صرت مصور محترف رح يصير عندك اسلوبك الخاص والمميز اللي بتصير العالم بتقلده. 4. تخيل الصورة قبل ما تاخذها. فالمصور المبدع والابداع بيجي من الخيال مو من الكاميرا. الكاميرا مجرد اداة، بس العقل فيه يتخيل شلون رح تكون الصورة ووضعية الصورة. معلومة صغيرة، العالم الالماني ألبرت أينشتاين قال الخيال اهم من المعرفة. فانت اذا قدران تتخيل رح تطالع شغلات خرافية وابداعية. منا بيغلط شو من كان الغلط، سواء بالتصوير او بشكل عام، بس الاهم تتعلم من الغلط وتحسن حالك بشكل مستمر وتاخذ الوقت كله ما كان ممكنا. مثال، اعدادات الكاميرا شيء كتير مهم. لازم تكون عارف الاعدادات المناسبة على الوضع المناسب اللي بتصور فيه. يعني اذا صورت من بعيد في لها اعدادات غير من لما بتتصور عن قريب، وزبط اعدادات الصورة حسب وضعية الصورة. 1. لازم تتحرك كتير وما توقف مثل الصنم ومنتظر تجيك الصورة الحلوة. لا، الصورة الحلوة لازم انت تتحرك لتجيبها وتدور عليها. 2. خذ صور من زوايا كتيرة، هذا مهم جدا. رح تاخذ صور بتظن انها غير مناسبة لما عم تصورها، بس بعد ما ترجع تشوف الصورة رح تعرف جمالها وقيمتها. 3. دور على لقطة معينة، اذا ما اجتك اللقطة لازم تعمل اللقطة بنفسك. 4. خذ صور برياحة وكون مرتاح وصافي الذهن مشان تركز على شغلك وتصويرك. الممارسة هاي الشغلات اللي رح تسمح لك بالتطور بعد فترة من الزمن، سواء بالتصوير او بشكل عام، ورح تصير احسن لأحسن لحتى تصير انسان مبدع. فبالتالي الممارسة هي نقطة جدا مهمة بشكل عام. كلما زادت التجربة واخذت صور اكثر رح يتحسن عندك جودة الصور بشكل ملاحظ، ورح تشوف محاولاتك الاخيرة افضل من المحاولات الاولانية اللي عملتها. ومن الضروري تمتلك وقت كافي للتصوير وتستمتع فيه، وخليك كل مرة مستمتع بالتصوير حتى اكثر من المرة الاولى اللي صورت فيها، ولا تخلي هذا الاستمتاع ينخفض بعد فترة من الوقت. ولازم تحب الشيء اللي انت عم تعمله، ولازم تحبه من قلبك، لانه لما بتحب شيء وبتعمله من قلبك رح تبدع فيه ابداع خرافي. مع زادت تجربة التصوير أصبح الموضوع أكبر إثارة للاهتمام، واطلع من روتين التصوير المتكرر، ودير بالك تكرار الصور اللي عم تاخده، لأنه التكرار رح يخلي العيون اللي بتشوف الصورة تمل، بلكي بأواعي تانية ومكان تاني، بس الصورة نفسها والوضعية نفسها. فدير بالك ما تكرر الأسلوب والوضعية، وخلي كل صورة لها أسلوبها الخاص. جرب تقنية جديدة بالكاميرا أو اختبر بعض الأعدادات كالإضاءة والألوان والأبعاد وغيرها من الأمور، وتجربة نمط مختلف أو أسلوب جديد. في كثير من الطرق لتجرب شيء جديد في التصوير الفوتوغرافي، وما رح تندم على هذا الشيء، ورح تكتشف شغلات جديدة. رح تكتشف شغلات تقنية أو شغلات شخصية. تذكر دائما تعلم شغلات جديدة مهم كتير، وبشكل عام انتبه ما تضيع أسلوبك الخاص بالتصوير، بس جرب واكتشف أبواب جديدة، بلكي تكتشف أسلوب خاص ومميز. لا نجاح دون تدريب. يعني التدريب العملي بيجي أحيانا أهم من التدريب النظري، والتدريب مهم بشكل عام شو ما كان. يعني بتشوف عالم كتيرة بتشتغل بمجالات معينة هي مو دارستها ولا شيء، هي تعلمتها عمليا مو نظريا، لا عمليا، واتقنتها. مهم كتير تتعلم نظري، بس الأهم هو العملي، تتعلمها عمليا. اتعلم نظري وطبقها عمليا، رح تلاحظ مع الوقت أخطائك رح تختفي. مثلا بتجيب الكاميرا وبتتعلم عليها شو هي مثلث التعريض، سرعة الغالق، فتحة العدسة أو الآيزو أو شو من كان، بس أهم شيء توصل للهدف اللي بدك إياه، غض النظر عن أعداد الصور الهائلة اللي أخذتها. من صور مو حلوة وبشعة وغامقة وفاتحة، بلكي تاخذ
1000 صورة، من هال1000 صورة بس كم صورة تطلع حلوة، هذا الشيء طبيعي. وتعلم حتى لو كانت انجازاتك خفيفة كتير بالفترة الاولانية، ولكن مع الوقت رح تشوف حالك متمكن اكتر وعندك خبرة اكتر، ومن بين 1000 صورة مو حلوة رح يكون نصهم حلوين. بس مع التدريب، تدرب بس مو يوم يومين، التدريب المستمر رح يخليك انسان مبدع. وانا رح احكي كتير بالقناة عن التصوير لحتى تصير انسان محترف بالتصوير. اسألك سؤال، هل التصوير فن او فيه الواحد يتعلم؟ بالطبع التصوير فن، بس انت فيك تتعلمه، انت بدك بس وقت وشغف كافي ومتابعة. والمصور الفنان هو اللي فيه يبتكر اسلوب جديد ويبدع بالتصوير، بس المصور العادي هو اللي بيقلد العالم. بقى انت مع اي صف، المصور المبدع او المصور العادي؟ رح اعطيك بعض النصائح الخفيفة رح يغيروا عليك الموضوع. 1. الهدف مو بس المال والشهرة، لازم تحب هذا الشيء من قلبك وتعمله بجد. 2. استمتع بالشيء اللي انت عم تعمله قبل ما تخلي العالم تستمتع بشغلك وصورك. 3. صفي ذهنك وكون مركز عند التصوير مشان تركز بالتصوير. 4. سجل واكتب كل الملاحظات اللي توصلت اليها، هيك فيك تطور من نفسك ومهاراتك في التصوير. 5. الثقة بالنفس وبالقدرات على تحقيق النجاح. 6. التعلم من النقد والاخطاء. وهيك وصلنا للنهاية. بتمنى للجميع النجاح بهاي الهواية الرائعة، واذا حسيت حالك استفدت ما تنسانا بلايك وسبسكرايب وفعل الجرس ليصلك كل جديد وفيديوهات خرافية. وما تنسى تترك لي تعليق وتعطيني رأيك بالموضوع، تعليقاتكم مهمة كتير إلي، ورح حاول أقرأ وأجاوب كل التعليقات، وبنشوف بعض بفيديو جديد. تشاو.